ده يا جماعة اللي كل الناس بتبحث عنه، اللي هو الحبار. تمام، عظم اللي هو السيبيا ده. تمام. لازم طبعا كلنا نقدمه لطيورنا بفوائد كتيرة جدا جدا، وبالذات يعني في فترة تجهيز العش. تمام، ده ما ينفعش، لازم يتغسل كويس، ما يبقاش فيه البقعة دي زي كده. هنبدأ نجيبه كده، الكاميرا عندي. تمام، وهنبدأ نحول البودرة زي ما انتم شايفين كده. طبعا لسه منزلتش حاجة. هنبدأ مثلا نجيبه كده عشان يبقى سهل شوية. تابعوا الفيديو للآخر عشان متأذيش بس طيورك. لازم تتابعي للآخر عشان كل ثانية في الفيديو ده أنا شايفة إن هي مهمة جدا جدا. يا بنتي ركزي. شايفين البودرة دي مهمة جدا. شايفين بيضة ازاي عشان نغسلها. شايفين بتنزل الوجبة عاملة ازاي. طبعا انا مش عايزة اوقف الفيديو خالص خالص علشان خاطر يعني بس ايه متوقفش. لا ده انتي تانية عشان توريك تاكلها والكلام ده كله. بس معلش عشان الدبان بس. تمام. بالنسبة للكلام اللي انا قلتلكم عليه، اللي هو كل فيديو يعني اقول اسم حد من اللي اشترك عندي في القناة وكده. تمام، كتبلي ده ملك سمون. تمام، عشان ايه يعني بشوف اسمها بس. تمام، اسمها ملك سمون. تحياتي ليك يا ملك. تكتبلي تحت في الفيديوهات مثلا شكرا او حاجة يعني. طبعا قالها الصراحة يعني أول ما بدأت شغل في القناة كانت مشتركة معايا ويعني بتشجعني وكده، وأنا اللي بشكرها جدا. وملك ديت يا جماعة أختي. تمام، قناتها هحطلكم تحت في الديسكريبشن. تمام، فضلا وليس أمرا، اللي عايز يشترك ماشي، اللي مش عايز خلاص. فضلا وليس أمرا. نبدأ نحطها كده علشان الصورة تتقبل الموضوع. زي بالظبط تعملي بيض تبقي عايزة ياكل قشر البيض، مش عارفة لو انت قدمتها له مش هيرضى ياكل. هتبدأي انك تطحنيه ويبقى بودرة كده زي كده بالظبط. تمام اهو. طبعا دي خلاص خلصت كده. تمام،
هفضي السيبيا. طبعا السيبيا اللي جوا ده هتقولي وترتاح، لان الحته اللي انت بتعملي فيها دي يا حبيبه قلبي بتكون خلصانه، بتكون ناعمه خالص خالص اللي انت بتعملي. اللي علينا بس ان احنا هننزل بس اننا نقشر ده لو انت بس عايزه البودرة. طبعا يا جماعه بس عشان الناس اللي بتقولي فالكاميرا شويه مش تبين الطبق كله، الناس اللي بتقولي مثلا انتي مبتعملناش فيديو كل يوم او حاجه، على فكره انا بعمل مثلا في اليوم 5 فيديوهات، بنزل في اليوم ده فيديو او 2، اللي بعده بنزل فيديو منهم، لان انا برضو بيبقى عندي ظروف ساعات مبقدرش خالص خالص انزل كل يوم ده. تمام، لذا ارجوكم يعني ايه برضو محتاجة اللي هو تغيير الموقف ده. عايزة يا جماعة اتعمل منكم يعني نوع من اي حد عايز دعم يشترك في مسابقتنا ويعمل مشاركة ب5 مجموعات على الفيس. تمام، أبدأ شغل عليه دعم. بالنسبة لبرنامج المونتاج اللي أنا كنت بنزله بإذن الله هينزل قريب جدا جدا، اللي هو التفصيل عليه وازاي نستخدمه برضو. وبالنسبة لبرنامج طيورك اللي انتي بتحصلي من خلاله على مشتركين، هعمل برضو شرح مفصل عليه، بس لسه صراحة الفيديوهات دي لسه يعني منزلتش، هي لسه بتجهز بس يعني. تمام، برضو اهو طبعا بهدلتني بس ماشي. لي سيبيا تانية محتاجة كمية من السيبيا، شايفة كده هنزلها كلها.
شايفين السيبيا؟ ده البودرة اللي انا محتاجاها دي، انا ممكن احطها في مكنة اللي بتطحن دي، اللي اوعي، لان قشر السيبيا ده انا مش محتاجاه خالص، انا محتاجاه اللي جوا ده بس. انت عايزة الفساد يبقى لازم سمعتها، ايه ريحته مش قادرة، انا كمان مش قادرة عشان محتاجة ده من المغنيسيوم، بس هو البيض عندهم ونسيت مدرة جدا من الحاجة. دلوقتي بقى هقول لكم انا هستخدمه ازاي. طبعا كفاية كده، هوقف الفيديو وارجع لكم. وقف الفيديو يا بنتي. تمام يا جماعة، تبدأوا تجيبوا السقايات كده زي ما انتم شايفين كده، تبدأوا تحطوا البودرة دي، طبعا بقى بودرة خالص زي الكريمي. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتكتبوا كومنت حلو لأحلى أميرة حبيبتي يا بنتي. تمام، تبدأ تقلبوا كده، انت اللي بتقلبيه، طب ما ياكلوا احسن. اقولك لا، هما لو شافوه كده عشان مش هيرضوا ياكلوا، احتمال يموتوا من الجوع. انت هتقلبيه كده بحيث ان هو يختفي خالص. تمام، بس الحباية هتكون اساسا طعمت الحبار ده، وبقت في نسبة وقت كل واحدة كتير زي ما انتم شايفين كده، علشان كانوا بيقرقطوا فيها عشان بس الناس اللي بتقول احنا عندنا نوع ايه، عندنا فيشر وكوكتيل كناري. عندنا فرد كناري في ايه بس؟ امال ايه؟ عندنا فرد باتري صغير كده معود علينا يعني، وبيطلع بره القفص، بس انا بخاف منه، بس جميل اوي اللي هما يا جماعة اللبن. وقناتي ان شاء الله هوريكوا عليها العصافير، انا هجيبها يعني كمان 10 ايام كده ولا حاجة. تمام، ده بقى شكلها مش باين عليها اي حاجة، مش باين عليها كده. ده لب ده الشلي كانوا بياكلوا تمام اهو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وسلام.